بدي أرجع طلابة كل حاجة رجلي مبتورة. لا أخرج أنام بس رجلي مبتورة بس ما أقدرش أخرج. رصاص قوارح قذايف هاوين كلهم ما أقدرش أتاكم واحد. مرحبا. مرحبا. هذا أمير شريف. وعليكم السلام. أمير شريف العامري. طبعا رجله مبتورة هذا. السلام عليكم. السلام. امسك السكان. انت جاش انا جنبك يا بابا. رجال ابني. كم اشتري لي آلي أدخل الواحدة زازا وأمرارك سنة الربع لا الأرجل حقي ورزاني هنا وعمل ايوه اللي معه هذيك لا عنده